عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو وانتم بخير وعلى خير. المهم اللي ما شارك في القناة يهبط لداك الزر الاحمر ويضغط الزر الاحمر ويشترك في القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا ديما الجديد ديال القناه. كما كتشوفوا قدامكم هادو هم الكرافس. اليوم غادي ندير الحريره المغربية المعروفه، اليوم غادي نصايبها وهانتوما معايا حتى نقطع الربيع ونقطع الكرافس كما قلت لكم، ونقطع الربيع ونوجد المقادير كامل ونصايب معكم الحريره ديالي في الكوكوط. وهانتوما معايا حتى نقطع الربيع والكرافس ونرجع معكم، ما تمشيو فين، خليكم معنا. وكما كتشوفوا البنات انا كنقطع الكرافس، كيعجبني نقطعهم بهاد القطاعه اليدوية اللي كتخلي الكرافس باين وتخلي الربيع باين، زعما في هذا ما كتقطعوش بزاف بزاف بحال كيدير ال mixeur او الماكينة. المهم انا نتوما معايا حتى نكمل هاد الكرافس ديالي ونكمل الربيع ديالي بالتقطاع ونرجع معكم البنات. خليكم معنا ما تمشيو فين، انا راجعه لكم بعد قليل. المهم البنات انا ساليت الكرافس، انا قطعته، دابا غنديرو في هاد الزليفات حتى نسالي الربيع ونعاود نرجع معكم البنات. هانتوما البنات دابا غادي نقطع الربيع كما كتشوفوا معايا، غادي نقطعو شوية ما كبيرش، ولكن ممكن تنقطعو بهذيك القطاعه كما هذيك القطاعه اليدوية. هانتوما معايا البنات تنكمل عاوتاني القطاع ديال الربيع ونرجع معكم، ما تمشيو فين. انا رجعت لكم البنات، انا دابا كنكمل التقطاع ديال الربيع ديالي، غير نسالي التقطاع ونرجع نكمل معكم المقادير ديال الحريره ديالنا، الحريره المغربية المعروفة ومشهوره عالميا، الحريره البلدية ديالنا. من بعد ما قطعت الربيع ديالي وقطعت الكرافس، شلطت البصله، فسخت الحمص، العدس déjà رانا رقدتو في الماء باش ملي نديرو في الكوكوط ما يطلقش، ما يفسخش الجلدة ديالو، ما يتفسخش ليه الجلدة ديالو. المهم العطريه اللي غنحتاجو عندنا نص معلقه ديال القرفه، معلقه ديال الخرقوم، معلقه ديال الملح على حسب الذوق، معلقه قل ربع ديال الابزار باش ما تجيش حارة بزاف على ود الوليدات، معلقه ديال السكنجبير، وعندنا هنا مركز طماطم اللي هو مركز ديال المطيشه. عندي 6 الحبات ديال المطيشه تما غادي نسلقهم في الكاسرونه. من بعد يعني غادي من بعد ما نردها غادي ندير مطيشه تسلق، المطيشه غنديرها هي الاخرى هي مطيشه الحك باش نخلي حتى يطيب لي الحمص والعدس والمقادير كاملين، عاد غادي نضيف مطيشه. وغنحتاج ليها الطحين، يعني ما بين 6 المعالق حتى 7 المعالق ديال الطحين. غادي ندورها كل واحد كي كيبغيها، كاين اللي كيبغيها ثقيلة، كاين اللي كيبغيها خفيفة، كل واحد. وانا ما كتعجبنيش فيها الشعرية، كنفضل انني ندير فيها الروز كما كتشوفوا قدامكم هنا الروز. المهم هادو هو المقادير ديال الحريره ديالنا اليوم. ها نتوما معايا حتى نصبها، خليكم معايا ما تمشيو فين حتى نصبها في الكوكوط. ومرحبا بكم البنات، ما تنساوناش من ال like ديالكم وفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديال القناة. واللي يخطيكم عليا سواء الناس اللي التحقوا بينا جداد او الناس اللي كانوا معنا قدام، مرحبا بكم على راسنا وعينينا. اي انتقاد، اي commentaire كتبوه ليا في les commentaires. اي حاجة ما عجبتكمش، اي حاجة، المهم اللي عجبكم الفيديو ديروا like، ما عجبكمش الفيديو راه اللي بغيتو نتوما كديروه. المهم اللي يخطيكم عليا وخلاص، نتوما هما السند الوحيد ديالي. شكرا لكم بزاف وخليكم معايا ما تمشيو فين حتى نصب الحريره ديالي وهانتوما معايا. المهم البنات هذه هي الكوكوط ديالي الصغيرة اللي غادي نصب فيها الحريره ديالي. من بعد غادي ندورها في جميلة كبر منها حتى يطيبوا لي المقادير، عاد ندورها في جميلة كبر منها. المهم هنا غادي نضيف الحمص كما كتشوفوا معايا، حمص. هنا عندي بصله كبيرة مشلضه غادي نضيفها حتى هي هنا. غادي نضيف الكرافس كما كتشوفوا. هاد شوية غادي نخليه حتى الاخر ديال الحريره وغنرميه فيه باش ينسم ليا الحريره ديالي. المهم الربيع حتى هو غادي نضيف واحد الكمية ديال الربيع وغادي نخلي شوية حتى هويا باش نسم به الحريره في الاخر. العدس ها انت كما كتشوفوا قلت لكم رانا رقدته، غادي نصفيه وغادي نرميه عليه وغادي نضيف التوابل كاملة. ها نتوما البنات كما كتشوفوا انا نصفت الحريره ديالي، غادي نضيف العطريه اللي عندي كاملة كما كتشوفوا، غادي نضيف العطريه ديالي كاملة. غادي نضيف البنات كما كتشوفوا درت العطريه ديالي كاملة هنايا، درت المقادير ديالي كاملة ديال الحريره. المهم غادي نضيف تقريبا مغرفه. مغرفه كبيرة ديال الزيت الرومية ومغرفه كبيرة ديال الزيت البلدية. كما كتشوفوا البنات ها هي هذه الرومية. الان غادي نضيف لها الزيت البلدية. ها هي الزيت البلدية ديالنا، غادي نضيفها هنايا وغادي نخليها كتشحر. غنديرها فوق البوطه حتى تشحر ونرجع معكم البنات وتشوفوا كيفاش من بعد ما غادي نمرقها. غادي ندير الماء يسخن باش نمرقها، وهانتوما معايا خليكم ما تمشيو فين حتى نكملوا الحريره ديالنا ديال هذا النهار. ومرحبا بكم. رانا déjà ما الروز ما درتوش، خليته هو الاخير حتى يطيب الحمص والعدس، عاد نرمي عليهم الروز لانه ما تياخذش وقت في الطياب بزاف. ومن بعد غادي نرد مطيشه اللي خليتها جانبا، غادي نحيد ليها الزريعه ديالها وغنردها تسلق. وانتم معايا حتى نكمل الحريره ديالي. ما تنساوناش من les likes ديالكم البنات. شوفوا دابا انا غادي نرد الكوكوط ديالي فوق البوطه ونرجع نصايب معكم مطيشه كما قلت لكم من قبل، وخليكم معنا ما تمشيو فين، هنا راجعه لكم. المهم دابا انا درت الحريره ديالنا فوق البوطه كطيب، غنخليها تشحر واحد شوية، من بعد غادي ندير الماء يطيب يسخن يطيب باش نمرق عليها. ها نتوما معايا البنات حتى نكمل الحريره ديالي. دابا غندوز نصايب مطيشه. ها نتوما البنات دابا كما كتشوفوا غادي نحيد المطيشه هاد الراس ديالها كما كتشوفوا، غادي نقطعها على جوج، غادي نحيد لها هاد الزريعه القلب ديالها كما كتشوفوا، غنقسمها على جوج وغنديرها هنايا. غنستمر على هاد العملية حتى نكمل هاد المطيشات اللي عندي كاملين هنايا ونرجع معكم البنات. هانتوما البنات كما كتشوفوا ها مطيشه ديالنا كيفاش كما كتشوفوا، ها هي الحريره ديالنا كتشحر، المطيشه ديالنا كتسلق، كنوجدها باش نسلقها ونطحنها. المهم درت الماء يسخن كما كتشوفوا هنايا، درت الماء يسخن باش ندور الكوكوط ديالي ونسد عليها. دابا غنطفي على المقراش، غادي ندور الحريره، ندير نمرق الحريره ونسد عليها. وهانتوما معايا البنات ما تمشيو فين، خليكم معنا احنا راجعين لكم. كما كتشوفوا البنات دابا انا مرقت، غادي نمرق الكوكوط ديالي كما كتشوفوا. المطيشه ديالنا راه درت فيها كاس ديال الماء فقط باش طيب ليا في هذاك الكاس ديال الماء، طلق الماء ديالها، ما غاديش نكثر فيها الماء. المهم ها الحريره ديالنا غادي نسد عليها دابا، وهانتوما معايا البنات حتى نكمل الحريره ديالي ونصور لكم الشكل النهائي كيفاش جات. وهذه هي الكوكوط ديالي صغير وتيتا على قدي انا وبنياتي وراجلي. هانتوما معايا البنات غنسدها وندير ليها الصفاره كما كتشوفوا ونخليها حتى طيب لمدة واحد نص ساعة، نخليها كطوب، عاد نرجع معكم ونكمل معكم الحريره ديالنا من بعد ما نبغي ندورها. مرحبا بكم البنات، خليكم ديما معنا ما تمشيو فين، مرحبا بكم البنات. المهم البنات ها مطيشه ديالنا طحنات وجدات، غنحل دابا على الكوكوط، غنشوف الحمص واش طاب، الا ما طابش غنعاود نشعل عليه. وهانتوما معايا حتى نكمل الحريره ديالي. المهم البنات انا حليت على الكوكوط ديالي، هانتوما معايا حتى نشوفوا الحمص كيفاش واش طاب ولا لا. كما كتشوفوا البنات ها الحريره ديالنا الحمص والعدس راه هو طاب، ها هي وجدات. دابا غادي ندير مطيشه ديال مطيشه اللي سلقت وطحنتها، وغندير مطيشه الحك حتى هي. وهانتوما معايا البنات حتى نكمل نضيف المقادير هنايا ونرجع معكم من بعد شوفوا الشكل ديالها كيفاش جا. دابا كما كتشوفوا البنات ها مطيشه ديالنا غادي نضيفها هنايا كما كتشوفوا. هانتوما البنات غادي نشلل الغرف ديالي اللي درت فيه اللي طحنت فيه المطيشه كما كتشوفوا. غادي نضيف كلشي هنا، غادي نضيف دابا عليها مطيشه ديال الحب كما كتشوفوا. اوبس، غادي نضيف واحد جوج معالق ديال مطيشه الحب كما كتشوفوا. والبنات راه كتجي زوينة رائعة. هانتوما البنات كما كتشوفوا انا ضفت فيها جوج معالق ديال مطيشه الحك. هاد المطيشه اللي غتبقى ليا غادي نديرها في ميكا وغنديرها في congélateur، وقت ما احتاجيتها غادي نجبدها. وهانتوما معايا البنات حتى هانتوما كما كتشوفوا ان شاء الله تطلق لي ديك المطيشه فيها. وانتم معايا البنات، خليكم معايا ما تمشيو فين حتى نساليو الحريره ديالنا ونوريكم الشكل النهائي ديالها كيفاش جات. ومرحبا بكم البنات. ودابا البنات غادي نقلبها، غنديرها في كميلة كبيرة، لان الكوكوط الصغيرة ما يصلح ندورها فيها ولا ندير فيها حتى اي لا ندير فيها الطحين ولا ندير فيها اي حاجة. المهم غادي نقلبها دابا في كميلة كبيرة وانتم معايا البنات. هانتوما البنات كما كتشوفوا غادي نقلب الحريره ديالي هنا، لان هذيك ما قداتنيش باش نديرها فيها، الكوكوط ما قداتنيش. ندير الكوكوط ديالي وها هي البنات الحريره ديالي. هانتوما غتشوفوا معايا حتى نكملها ونرجع معكم البنات. كما كتشوفوا دابا راه درت هنا مطيشه، درت كلشي. دابا غادي نضيف الروز كما كتشوفوا باش حتى هو يطيب. غادي نضيف الروز اللي عندي كامل. انا كنفضل ندير فيها الروز، ما عرفتش علاش ما كتعجبنيش فيها الشعرية. المهم هانتوما كما شفتوا ضفت الروز، ضفت الحمص، درنا الحمص، درنا كلشي المقادير ديال الحريره كما شفتوا من الاول. هانتوما معايا غنردها كتغلى عاوتاني، غنرد الحريره كطيب فوق البوطه على ما يطيب الروز. غادي نسمها كما قلت لكم في الاول. خليت كما كتشوفوا خليت شوية ديال الكرافس وشوية ديال الربيع، غادي نسمهم بها في الاخر، وغادي ندير فيها شوية ديال السمن حتى الاخر. غندير شوية ديال السمن حتى الاخر ديال طيب الحريره، عاد نسمها بشوية ديال السمن. وانتم معايا البنات خليكم معايا ما تمشيو فين حتى نكمل الحريره ديالي كما كتشوفوا. ومرحبا بكم البنات. المهم البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الحريره ديالنا كما كتشوفوا قدامكم في الصورة. كنرافقهم بشوية ديال البريوات، شوية ديال الشباكيه، شوية ديال التمر. وغنخلي نقول لكم الى اللقاء وفي رعاية الله الى فيديو اخر باذن الله عز وجل. الى اللقاء، دمتم في رعاية الله وشكرا.